السلام عليكم. هذا ال message بغيت نقدمه l'entraîneur حليليتشو. اخويا بين سقسي دوك انت الله يرحم بوك 3 سنين وانت تخدم في هاد l'équipe منا مونديال و je veux retourner le peuple algérien heureux et nous on va gagner la Belgique، وانت يا لعبت six. ها دروك انت الله يرحم بوك des فيغولي، des تايدر، des منا و des منا لعبتهم في la défense. ها كنت ديت 11 joueurs من la défense ورحت تلعب وقعدت تحافظ على النتيجه، تجيب 0 1 point 1 point 1 point 3 points، تنجم تكاليفي. الجوارات تاع l'attaque مساكين ديتهم غير بنتهم باطل مساكين، كون خليتهم فوتوا vacances شباب تاعهم وكاع. كون ديت الزاوي والجماعة وسمو كاع وبلعت la défense ودرت زوج تاع les gardiens، مبولي في الجهة اليمنى وزعما مش في الجهة اليسرى، وقعدت ترومبالي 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 حتى يكمل الماتش ونربحو 0-0 ولا نربحو. ما نحسيش بالك l'arbitre يكره يسيفلي بينالتي من بعيد، ولا بالك ال gardien يخرج مسكين يروح مانيش عارف يروح يحوس ولا يروح يضرب في tribune مع صاحبه، ولا بالك نماركوله من بعيد، ولا هذاك باللي خلخلتنا بال tactique de jeu تاعك. سوداني مسكين طلقته في وسط هذوك زوج عمالقه. على بالك باللي السوداني، على بالك mais كانوا يعطوه البالون مسكين ايا ويتلاقوا به دوك زوج عمالقة تاع بلجيك. انا على بالك قاعد يبان لي بلي راه مدينة مسكين يقرا ولا كي قاعد يبان في وسطهم مسكين، البالون ما تبانش وهو ما يبانش ويبان صغير كيما هكا. ترك ما راسك على بالك وكاع العام وانت فيك غير تشرك الفم من عمي je veux gagner le match، c'est pas c'est difficile mais c'est pas grave pour gagner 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 وين gagner. اي نقول لك حاجه، تعاود تخسر contre كوريا غير ما كان لها تجي وما كان لها تهدر le nouveau parce qu'on va recruter d'autres joueurs pour 2018. هذاك الفرنسي متقلب تاعك وكاع غير خليه عندك كابتك ولايتك وروح الله يسهل عليك. خاش لا خسرنا مع كوريا حساي كوريا، كوريا تاع حرب وتاع فيما تاع كاراتيه وكاع، ما تخسر معاها تما ما بقاتش تما دروك ما كان لها نروح المونديال. اما لي غادي نقول لك حاجه، اما لي لا راك باغي تربح غادي نقول لك حاجه، دخل سليماني مع هذاك سازوكي في l'attaque ودير ابراهيمي في الوسط وخرج علينا هذاك مهدي مصطفى ودخل ماندي وبلع كلش والعب والقدام و l'attaque والشبكه. وانتوما الى عجبتكم الفيديو بارطاجوها وديروا j'aime هكا يشوفها حاليلوزيتش ويدير علينا ونربحوا كوريا ونزيدوا روسيا ونكاليفو le deuxième tour. السلام عليكم.